محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. احنا ان شاء الله يعني نحاول ان نركز الفكرة اللي حكيناها بالجلسة الماضية، وخصوصا فكرة التسلسل. ان شاء الله فكرة الدور واضحة، بس ربما فكرة التسلسل مو واضحة، ونحاول يعني نثير بعض الإشكالات ونجاوب عليها. تشتري مثل ما الدور، أحد الأخوة يقول هالشكل، يقول مثل الدجاجة والبيضة، منو قبل الدجاجة ولا البيضة؟ هي هالشكل صحيح. يعني إذا افترضنا البيضة جاية من الدجاجة والدجاجة جاية من البيضة أساسا لو هالشكل افترضنا كان هسه لا عندنا دجاجة ولا عندنا بيضة. يعني لو الدجاجة ما تتكون إلا من البيضة والبيضة ما تتكون إلا من الدجاجة، لكان الآن لا عندنا دجاجة ولا عندنا بيضة. هذا دور. التسلسل لا يستمر. افترض مثلا احنا قلنا يعني هالشكل، يعني احنا قلنا إذا نسبنا الوجود إلى أي شيء، إلى أي فكرة، إلى أي معنى، إلى أي شيء بذهننا، إلى أي شيء نتعقله، إذا نسبنا الوجود إلى يكون لو واجب الوجود، لو ممتنع الوجود، لو بيناتهن لا واجب ولا ممتنع. يعني يمكن أن ينوجد، يمكن أن ما ينوجد. يعني وجوده وعدم وجوده سواء، لا وجوده واجب ولا وجوده ممتنع. ممكن هذا ممكن ذاك. قلنا الوجودات يعني قصدي الأشياء اللي يمكن أن ننسب الوجود إلها بذهننا تصير ثلاثة: لو وجوب، لو امتناع، لو إمكان. خب هسه الامتناع خلينا نخليه على صفحة معوفة، لأن احنا قاعد نتعامل ويا الموجودات. وفكرة الامتناع أنه هذه لا يمكن أن تنوجد، يعني وجودها مستحيل، ما ممكن أن تنوجد. ففكرة الامتناع خليها على صفحة، ما لنا شغل بها. بس احنا ردنا نذكرها من البداية حتى نفهم التقسيم العقلي لنسبة الوجود إلى أي شيء نتعقله. يعني إذا أردنا أن ننسب الوجود إلى أي شيء نتعقله يمكن أن يكون إما كذا أو كذا أو كذا. بس إذا أريد نحكي على مستوى الواقع، الممتنع بعد ما موجود عندنا. الموجودات هن لو واجب الوجود، لو ممكن الوجود. ممتنع الوجود بعد يعني ما يصير ينوجد. خب بعد شلون هو موجود؟ يعني ما موجود. فلذلك الامتناع نخليه على صفحة، نحكي بالممكن وبالواجب. نقول راح أطوي هاي قضية شجرة وكتاب وحيوان وإنسان ونبات، أطويها أروح إلى الفكرة اللي هاي النظرية اللي هم يقولوها، والنظرية المشهورة، وهي نظرية الانفجار العظيم. أنه الكون كان فد كتلة صغيرة غير مستقرة عالية الكثافة، انفجرت وسوت هذا الكون. أنا أروح لهاي النقطة أسأل، أقول هاي ممكنة لو واجبة؟ طبعا هي ممكنة. هسه احنا بعدين نقول شلون ممكن. إذن هي ممكنة الوجود. فمنين إجت؟ إذا إجت هم ممكن مثلها، فهذا الممكن هو، لاحظتوا احنا نقول وجوده ممكن، يعني هو بالأساس ما ينوجد إلا فشي يوجده، إلا فشي يسويه، إلا فشي خلقه، لأن هو ممكن الوجود. فيعني الممكن الوجود يحتاج إلى موجد. فإذا قلنا هاي الكتلة ممكنة الوجود، واللي أوجدها واللي خلقها واللي سواها هو هم ممكن الوجود، نقول هذا الممكن الوجود هم يحتاج خالق، هم يحتاج موجد.
هم يحتاج واحد يسوي. فالآن إذا قلنا لا، هاي الكتلة خلقها واجب الوجود، واجب الوجود، خلاص بعد ما نسأل منو اللي سواه، بعد تنقطع سلسلة الممكنات. يعني سلسلة الممكنات ألف جاء من باء، وباء جاء من جيم، وجيم جاء من دال، ودال جاء، هاي سلسلة. واحد جاء من اثنين، واثنين جاء من ثلاثة، وثلاثة جاء من الأربعة، والأربعة جاء من الخمسة، هاي السلسلة. هاي السلسلة إذا كلها ممكنات يعني هي بمثابة أصفار ما إلها قيمة. أصفار، حط أصفار قد ما يعجبك، حط أصفار بلا نهاية، إلها قيمة ما إلها قيمة. حط يمها واحد صار، حط يمها رقم صار فد شيء، بس الأصفار ما لها قيمة. حط يمها فد أي شيء، يعني واحد اثنين أي شيء اكتب يصير لها قيمة. الآن الممكنات كلها، سلسلة الممكنات كلها مهما كثرت فهي بمثابة الأصفار، يعني غير قادرة هي أن تكون من كيفها تنوجد، لأن هي مو واجبة الوجود، أكو شيء لازم يوجدها. خب قلنا إذا استمرت السلسلة إلى ما لا نهاية، هاي اللي عبرنا عليه التسلسل، يعني قصدي سلسلة الممكنات، إذا استمرت سلسلة الممكنات إلى ما لا نهاية، هذا معناته أنه المفروض ما عندنا الآن أي شيء موجود. وبما أنه عندنا أشياء هواية موجودة نشوفها بالدنيا، فإذا سلسلة الممكنات لابد أن تكون انقطعت. شنو اللي يقطعها؟ ممكن الوجود؟ لا، ما يقطعها ممكن الوجود. منو اللي يقطعها؟ ممتنع الوجود؟ لا، ممتنع الوجود أصلا هو ما له وجود، شلون يقطع؟ شلون ينطي الوجود؟ هو أصلا ما موجود. فإذا لا يمكن أن تنقطع إلا من واجب الوجود. واجب الوجود يعني الشيء الذي وجوده لا ينفك عنه، بعد ما نسأل هذا من اللي أوجده، لأن وجوده واجب. شبهناها مثل النار، ما نسأل هاي حرارتها منين، لأن حرارتها منها وبيها، حرارتها واجبة بالنسبة إلها، ضرورية بالنسبة إلها، بحيث إذا ماكو حرارة تقول هاي مو نار. هاي إن شاء الله الفكرة. إن شاء الله أنا إذا أحد الأخوة عنده استفسار أو عنده إشكال أو عنده نقطة مو واضحة لا يخليها، خلي يتفضل بيها، لأن بعد من عندها بعد راح ننتقل إلى أشياء أخرى، وخاصة فكرة التسلسل. فكرة التسلسل يعني إلا نهاية، يعني هاي اللي شو يسمونها 8 بالمغلوب، هذه انفينيتي، مو هذه اللي يعني 8 كتبوها 8 بس بشكل أفقي مو عمودي. هاي يعني ما توصل للنتيجة، تستمر تروح. إذا عندنا تسلسل يعني المفروض ما عندنا وجود، وبما أنه عندنا وجود إذا المفروض ماكو تسلسل. زين، شنو اللي قطع هذا التسلسل؟ شنو اللي وقف هذا التسلسل؟ اللي وقفه هو التسلسل كله مال ممكن الوجود، اللي وقفه هو واجب الوجود. واجب الوجود هو اللي نعبر عنه بالله سبحانه وتعالى. زين، هسه عندنا بعض الأشياء. واحد يجي هيك يقول طب أنت تو قلت هاي الكتلة اللي سوت العالم، أنت قلت هاي الكتلة ممكنة، هاي مو ممكنة، هي واجبة الوجود، هي بالأصل واجبة الوجود. فبعد لا تسألون منين إجت، هي واجبة الوجود، هي واجبة الوجود وهي سوت العالم. الجواب أنه لو هي واجبة الوجود كان ما تغيرت. لاحظ، أضرب مثال. أنت تجي تقول الماء واجب الوجود، شنو يعني واجب الوجود؟ يعني بعد ما يصير ما يصير
يعني ما ممكن يصير هو بعد مو ماي، ما ممكن يصير مو ماي، لأنه أنت تقول الماي واجب الوجود، فإذا صار مو ماي، إذا صار ليس ماء، فإذا هو مو واجب الوجود، لأنه لو واجب الوجود كان بقى ماء. تجيب الماء أنت تحلله تطلع منه أكسجين وهيدروجين، بعد يقدر يقول هذا واجب الوجود؟ ما يقدر يقول واجب الوجود، لأنه بعد ما بقى على وضعه، تغير. لاحظ مولاي؟ يقول لك لا يا زين مو الماء، الأكسجين عنصر بسيط هذا، والأكسجين هو واجب الوجود. تجي أنا هاي أمثلة تقريبية وبعدين أروح على هاي الكتلة اللي قالوا عليها انفجرت. تجي الأكسجين تخلطه ويا الهيدروجين تطلع من عنده ماء، تغير بعد ما صار أكسجين. إذا ما تقدر تقول الأكسجين واجب الوجود، لو كان الأكسجين واجب الوجود كان ما فقد وجوده، لأنه فقد وجوده بعد صار مو أكسجين، اتحد ويا الهيدروجين وصار ماء، بعد فقد وجوده. شلون واجب الوجود يفقد وجوده؟ هسه نروح لهاي الكتلة، نقول هاي الكتلة لو كانت واجبة الوجود كان حافظت على وجودها، بس هي تفلشت، إذا مو واجبة الوجود. الواجب الوجود ما ينعدم، ما ينفني، ما ينتهي، هي انتهت، وينها هسه؟ ماكو. فلو كانت واجب الوجود لكان ما انفجرت، لكان بقت على وضعها. إذا هي مواجبة الوجود، مثل ما قلنا قبل شوية هي ممكنة الوجود وتحتاج إلى موجد، وإذا قلنا ممكن الوجود يصير تسلسل، فلذلك لابد أن ينقطع بواجب الوجود. عندنا سؤال آخر، سؤال: هل أن اللي يؤمن بنظرية داروين يمكن أن يقول يقول أنا ما أؤمن بهذا كلامكم، لأنه أنا أعتقد أن الإنسان اتطور بالطريقة الفلانية مثلا؟ يعني اللي يؤمن بنظرية داروين يقدر ينكر هذا الدليل؟ يقدر ينكر وجود الله؟ يقدر؟ أكو تعارض بين الإنسان اللي يؤمن بنظرية داروين، طبعا أنا نظرية داروين جنابكم تعرفون عليها ألف إشكال وإشكال، وهي مجرد نظرية وإحنا نرفضها، بس يجي فد واحد هسه يقول لا أنتم شنو تقولون الله ما الله كذا، هو اللي خلق هو اللي أوجد. لا، نظرية داروين واضح أنه الإنسان هيك صار. أكو تعارض بين الإيمان بنظرية داروين وبين الإيمان بوجود الله؟ يعني اللي يؤمن بنظرية داروين بعد ما يؤمن بوجود الله؟ الجواب لا، يقدر. شلون يقدر؟ لأنه لاحظوا احنا وين كلامنا أصلا مو بس قبل القرد وقبل الحشرات وقبل الحيوانات، أصلا كلامنا حتى قبل الخلية الأولى، كلامنا بالكتلة اللي انفجرت في بداية الكون، هنا كلامنا، هنا منين اجت؟ الانسان تطور، هو قول تطور ما عندنا مشكله، يعني قصدي اصلا انا قصدي ما عندنا مشكله، قصدي اعتقادك بان الانسان تطور من كذا وكذا لا يؤثر على الاعتقاد بوجود الله، لان هذا احنا مو كلامنا هالشكل، احنا ما قاعد نقول بما ان الانسان يعني انخلق من قبل الله سبحانه وتعالى مباشره اذا الله موجود، احنا ما قاعد نقول هالشكل، احنا قاعد نتكلم قبل الانسان وقبل الحيوان وقبل النبات وقبل الخلية الحية وقبل حتى تكون الكون، قبل الكتلة اللي هم يقولون عليها الكتلة اللي انفجرت وكونت العالم، احنا نتحدث قبل هذه الكتلة. فإذا
ماكو تعارض. زين، عندنا شيء آخر، هذا واجب الوجود، أكو شيء يشبهه؟ طبعًا إحنا هسه يعني بعدنا ما دخلنا بالتوحيد، ومع ذلك إحنا بمجرد أثبتنا واجب الوجود بهالطريقة قدرنا نتوصل إلى أشياء هواية، من ضمنها أنه غير مركب، من ضمنها أنه لا مثيل له. لاحظ؟ يعني هيجي مو إحنا نقول الله سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء، مو هيك نقول؟ هسه هذا واجب الوجود، أكو شيء مثله؟ الجواب لا، ماكو شيء مثله. ليش ماكو شيء مثله؟ لأنه إذا أكو شيء مثله معناها هاي الفكرة اللي حكيناها سابقا، معناها أن هناك ما به الاشتراك وأن هناك ما به الاختلاف، وهذا يعني بأنه مركب، وإذا كان مركب يعني أجزاء سبقته، وإذا أجزاء سبقته يعني هي اللي كونته، وإذا هي كونته يعني هو مو واجب الوجود، هو كان محتاج إلها، هي اللي كونته. إحنا نحكي عن واجب الوجود، واجب الوجود إذا لا يمكن أن يكون مركب ولا يمكن أن يكون له شبيه. زين، هل يمكن أن يحتاج إلى شيء؟ أي شيء، هل يمكن أن يحتاج شيء إلى شيء؟ أو بتعبير آخر، هل يمكن أن يفتقر إلى شيء؟ مو إحنا أكو تعبيرات ربما يعني الناس عادة الناس تفهمها بشكل مو واضح. مثل لما واحد يقول الله غني، يجي بباله افترض مثلا مثلا يعني يجوز ماديات كذا هيك شيء هسه يعني مثلا، مو المقصود هيك. الله غني يعني لا يحتاج إلى شيء، لا يفتقر إلى شيء، كل شيء، كل شيء. ولما نقول الناس فقراء، الناس فقراء مو يعني فقراء فلوس، يعني محتاجين في وجودهم إلى الله سبحانه وتعالى، محتاجين كل شيء من الله، حتى وجودهم هو من الله. هذا معنى الافتقار. فالله هو الغني وأنتم الفقراء، الفقراء بهذا المعنى، والغنى بهذا المعنى. غنى يعني ليس محتاجا إلى أي شيء، وبالمقابل الفقراء الكون المخلوقات فقراء، هذه فقراء يعني قصدي مو بس الإنسان، حتى الجمادات. يعني لا نفكر، لا واحد يفكر مثلا فلوس الجمادات ما لها علاقة بالفلوس مثلا، مو هذا المعنى. فقراء يعني هي فقيرة محتاجة إلى الله سبحانه وتعالى في وجودها وفي استمرار بقائها وفي كل شيء. وجودها مستمد من الله، ابتداء وجودها مستمد من الله سبحانه وتعالى، وبقاء وجودها مستمد إلى الله سبحانه وتعالى، كل الأشياء. فإذا شنو؟ إذا المخلوقات تمثل الفقر المحض، والله سبحانه وتعالى يمثل الغنى المحض، الغنى المطلق. هاي الآية الكريمة لما تقول إن الإنسان لا يطغى إن رآه استغنى. يطغى إذا رأى نفسه، رآه يعني رأى نفسه، هو رأى نفسه. إذا رأى نفسه مستغني، مستغني يعني شنو؟ يعني مو عنده فلوس. إذا رأى نفسه بأنه مستغني عن الله سبحانه وتعالى، ما يحتاجه بكل شيء، لا بوجوده ولا بصحته ولا بعيشته ولا بالمعنويات ولا بالماديات ولا بأي شيء. هو إذا الإنسان يشوف نفسه هالشكل طبعا يطغى. الآن ورا ما هاي المقدمة هسه نقول هالشكل، نقول هل يمكن واجب الوجود أن يحتاج إلى شيء؟ واضح لا يحتاج إلى شيء.
ليش؟ لأنه إذا احتاج إلى شيء معين يعني بالنسبة إله هذا الشيء اللي هو يحتاجه هو يعني شنو؟ يعني يحتاجه يعني يحتاجه بوجوده، يعني هو لو ذاك الشيء ما موجود كان هو ما صار، يحتاجه بوجوده. خب معناها شنو؟ معناها لو يحتاج شيء معنى هذاك الشيء أسبق وجودا منه، لأن هو يحتاجه حتى ينوجد، وهذا لا يمكن. هذا قولتنا هذا خلاف الفرض، لأنه احنا افترضناه واجب الوجود، ما افترضنا يحتاج شيء حتى ينوجد. زين يحتاج مكان؟ لا ما يحتاج مكان، لأنه أيضا المكان حاجة. فواجب الوجود لا يتحدد بمكان، يتحدد بزمان؟ لا أصلا لا يتحدد بزمان. يعني قصدي إذا تقول واجب الوجود لازم ينوجد بمكان، هيك تقول معناها شنو؟ معناها لازم أكو مكان بالأول حتى واجب الوجود يصير به. يعني مثل ما أنت تقول كمثال، تقول هذا الجهاز يراد له مكان، لازم أكو مكان بالأول حتى تخلي هذا الجهاز به، حتى وهو بيدك، حتى وهو بالمصنع، حتى هو دي يصنعوه بكل مراحله. هو كون أكو مكان هو يشغله، كون أكو مكان هو موجود به، فهو محتاج إلى مكان، ويجب أن يكون هذا المكان سابق إليه، لأنه بما أنه يحتاج مكان فلا يمكن أن ينوجد إذا ماكو مكان، فلازم أكو مكان أساسا حتى ينوجد. فإذا واجب الوجود لو قلنا يحتاج إلى مكان يكون فيه، النتيجة شنو؟ النتيجة لكان المكان أسبق منه وجودا، وهذا خلاف الفرض على أنه واجب الوجود، يعني حولناه إلى ممكن. وكذلك إذا قلنا يحتاج إلى زمان يكون فيه، نفس الكلام، حاجته إلى الزمان تعني أنه يجب أن يكون مسبوقا بالزمان. وهكذا في كل شيء واحد يفترضه، وبالنتيجة توصل إلى هذه النتيجة، أن واجب الوجود هو غني بنفسه، ومو بس غني بنفسه، وكل الأشياء الأخرى مفتقرة إليه، وهذا هو الله. واجب الوجود يتغير؟ قلنا قبل شوية أيضا ما يتغير، لأنه إذا تغير، شوف مولاي، التغير مو إلا يتفكك، ينزاد له شيء، يعني واحد يزيد عليه شيء، ينقص منه شيء، أي شيء، هذا التغير. نقول هذا التغير ما ممكن. ليش؟ لأنه إذا دخل لشيء، إذا دخل إلى شيء صار مركب، وإذا صار مركب يعني هو مو واجب الوجود، يعني لا، يعني وجود الأولاني انتهى وبدأ وجود ثاني، فهو مو واجب الوجود. إذا أخذنا منه شيء أو نقصنا شوية منه شيء، صغرناه كبرناه، هم نفس الكلام، هم يعني وجود الأولاني انتهى وبدأ وجود ثاني، يعني وجوده قبل لا أنت تأخذ من عنده هو غير وجوده بعد أن أخذت من عنده. افترض هو، خلينا ننطي اسم، هو كان أليف، ورا ما أخذت من عنده صار باء، فأليف انتهى، بعد الآن ماكو أليف. هو أليف، ورا ما خليت له صار باء، أليف انتهى، بعد ماكو أليف. وهذا يعني أن أليف اللي أنت افترضته واجب الوجود هو مو واجب الوجود. فإذا حتى يبقى واجب الوجود لازم نتمسك بقضية أنه لا يتغير. إن شاء الله نحن إذا أحد الأخوة عنده سؤال يتفضل به، أنا راح أنهي هسه الآن. إذا ما عندكم سؤال راح أنهي قضية الاستدلال ببرهان الإمكان، بدليل الإمكان، إذا ما عندكم سؤال.
جيد. عندنا دليل ثاني نسميه دليل الحدوث، هو بالضبط مثل دليل الإمكان بس فكرته شوية تختلف. دليل الإمكان شنو؟ دليل الإمكان قلنا الممكن هو الشيء اللي يحتاج إلى علة حتى ينوجد، وجوده وعدم وجوده متساوي، ماكو فرق، يعني ماكو مو وجوده مقدم على عدم وجوده، ولا عدم وجوده مقدم على وجوده، الوجود وعدم الوجود بالنسبة إلى متساوي، يقف على مسافة واحدة من الوجود والعدم، هذا سميناه الممكن. فقلنا يحتاج إلى موجد. هسه عندنا تعبير ثاني الحدوث. الحدوث شنو؟ الحدوث هو المسبوق بالعدم. الحدوث هو المسبوق بالعدم. ونفس الفكرة نقول كل شيء كان مسبوق بالعدم وانوجد، إذن أكو فد شيء أوجده. فاللي هذا أوجده شنو؟ لو حادث، لو قديم، لو خلينا نقول ممكن الوجود، لو واجب الوجود. ونفس الكلام دور وتسلسل وبعدين يثبت واجب الوجود. الفكرة نفسها بس يعني الزاوية تختلف. هناك نظرنا للشيء من زاوية أن وجوده وعدم وجوده متعادل، هنا نظرنا للشيء من زاوية أنه مسبوق بالعدم. فنقول هذا مسبوق بالعدم، يعني ما كان وبعدين انوجد، فبما أنه مسبوق بالعدم لازم أكو شيء ينوجده. وهم نقول تسلسل دور، التسلسل مستحيل، الدور مستحيل، لابد وأن أكو فد شيء واجب الوجود أوجده. الآن نحاول ننتقل إلى برهان آخر، وهو برهان النظم أو برهان النظام. برهان النظام فكرته بسيطة، بس كل ما هنالك يحتاج معطيات، يعني يحتاج معلومات، تجمع معلومات بس، ولا هو فكرته بسيطة. فكرته هاي أنه العالم منظم، وما ممكن يتكون هكي نظام، هكي دقة، هكي نظام معقد، هكي نظام دقيق، هكي نظام كبير، لا يمكن أن يتكون هكي نظام بلا منظم. إحنا الشغلات اللي أبسط من عندها ما نقبلها إلا نبحث شلون صارت. فكيف هاي الأشياء المعقدة، هذا الكون العظيم صار بدون موجد؟ فلا بد أن إلى موجد، هو هذا الموجد يكون ما حد أوجده، يكون عالم، يكون قادر. لاحظوا هنا الآن هسه مو بس نستكشف أنه أكو موجد، وإنما هذا الموجد عالم وقادر وحي. خلنا نضرب أمثلة تقريبية وقبل أن ندخل بالمعلومات إذا عندنا وقت. أنا عرضت بخدمتكم هو هذا الموضوع، بس يحتاج أنه تجمع معلومات. يعني أي واحد يقدر يدخل على الإنترنت مثلا ويقول أريد أشوف والله مثلا افترض الجهاز الهضمي شلون يشتغل مثلا، يعني أريد أشوف جهاز التنفس شلون يشتغل، أريد أشوف مثلا افترض النملة وغير النملة شلون تعيش، شلون تشوف، شلون كذا، ايش بيها من أجهزة، أريد أشوف النباتات ايش بيها، أريد أشوف هذا الكون شنو، والله هذا الكون ايش بيه، ما بيه أجرام، ما أدري مجرات، هاي ايش بيه، خل أشوفه. هذا يجمع معلومات بس. خل أوضح الفكرة وبعدين ندخل ببعض المعلومات إذا عندنا وقت. خلينا نقول ذولا علماء الآثار.
يحفرون افترض في مكان معين، مرة يحفرون يشوفون افترض مثلا بس عظام مال أوادم وشغلات هيك يعني، شنو يستنتجون؟ افترض يستنتجون أنه بهذا المقطع الزمني، طبعا هو الحفريات كل يعني كل طبقة يعني كل مكان معين كل عمق معين يدل على زمن، أنه هذا بالزمن الفلاني هذا بالزمن الفلاني، إضافة إذا كانت الأرض مثل ما هي طبعا، إضافة إلى أنه على كل يعني عندهم تحليلات ومن خلال الأشعة وغيرها فيوصلون إلى نتائج. أريد أقول إذا حصلوا بس عظام افترض مال البشر، اللي يفهموه أنه نعم بهاي الفترة بهذا الزمن قبل كذا ألف سنة كذا مثلا مئات الآلاف من السنين كانوا هنا أكو ناس، بس هذا هو، ما يقدرون ما يستنتجون بعد أي شيء. بس افترض لا، لقاوا معدات مال شغل، ولقاوا شغلات معينة صناعية ما أدري كذا، راح شو يقولون؟ راح يقولون إيه هذا المجتمع بهاي المنطقة بهذا الزمن بهاي الفترة الزمنية بهذا المقطع الزمني كان يتمتع بكذا وكذا وكذا، افترض زراعة صناعة ما أدري شنو، هسه هم شنو يقدرون يستنتجون؟ فكان عنده هذا المجتمع، فمنين حصلوه؟ ما شافوه بعينهم هم، بس من خلال الآثار مو بس توصلوا إلى أن إنسان كان موجود هنا، وهذا الإنسان ما أدري ربما كان مستطرق مو معلوم يعني، إذا شافوا بس عظام حتى ما يقدرون يثبتون بأنه الإنسان كان عايش هنا، ما يقدرون يثبتون، ربما كان مستطرق كان فايت كان مهاجر. لكن إذا لقوا أشياء أخرى راح مو بس يقولون هنا كانوا أكو ناس عايشين، لا، يقولون هنا كانوا أكو ناس عايشين، وهنا كانوا ذولا عندهم افترض مثلا مجتمعهم مجتمع متمدن متطور، عندهم افترض أساليب ري، عندهم أساليب زراعة متطورة، عندهم صناعات بحدود معينة جيدة بذاك الوقت، عندهم كذا عندهم كذا، عندهم تربية حيوان، مو بس يروحون ورا الغابات يركضون ورا الحيوانات، لا هم يربون حيوانات ويستنتجون أشياء هواية من خلال شنو؟ من خلال آثار، ويعتبروها القضايا صحيحة، طبعا هي هم صحيحة، مو يعتبروها بس صحيح، هي آثار. فإذا الآثار مو بس تدل على وجود شيء، وإنما يمكن أن تدل على صفات معينة موجودة بذاك الشيء. هسه يضربون أمثلة، مثلا يقولون لو واحد إجا شاف فد كومة من الطابوق افتراض ما ادري الاسمنت هاي يعني المواد الانشائيه والاحجار المختلفه والحديد، كل شيء هاي كل شيء مكومه هيك بشكل عبثي وبصفها، فد بنايه مرتبه بتصميم وكذا، يعني مرتبه كلش، ينظر لهن بنفس المقياس يعني؟ لا، اصلا يجوز هاي صارت زلزلة وتهدمت البيوت وتكون من ذني هاي الأشياء اللي تكومت عبثيا تكومت، يعني هو يقول هاي الأشياء تكومت، شلون تكومت مو مهم، بس تكومت بشكل عبثي غير هادف. بس لما يباوع هاي البناية المرتبة اللي بصفها، ما يقول هاي اجت بطريقة الصدفة وبطريقة غير مقصودة، يقول هاي يدل على أنه أكو عقلية هندسية عالمة حية عايشة زين، وعندها إمكانات، عندها طاقة، عندها إمكانات معينة غير الطاقة، يعني غير التصميم، يعني إمكانات مادية خلتها تسوي هذا الشيء
مثل قضية الإهرامات جنابكم بعد تدرون أكو أشياء هواية إهرامات الناس دايخة بيها، ما حد يقول صارت زلزلة وصارت الإهرامات، لو صار فيضان وصارت الإهرامات، ما حد يقول شيء. والإهرامات هسه على بساطتها إذا تريد تقارنها بالكون وبالكرة الأرضية وبالبشر وبالحيوانات والنباتات شنو لها قيمة يعني؟ حتى بالسالب ما لها قيمة، مو بالصفر. فهي هاي الفكرة العامة. الفكرة العامة أنه إحنا إذا شفنا الكون منظم ودقيق ويسير وفق قوانين دقيقة جدا، وهذه القوانين الدقيقة جدا يعني إلى درجة بحيث لا تتعارض، وإلى درجة بحيث هسه الآن العلوم كل اللي قاعد يسووه شنو؟ هو يكتشفون، بس يكتشفون القوانين مو زين. يكتشفون هذا شنو سببه، هذا شلون صار هالشكل، هذا ليش صار هالشكل، شلون نقدر نسوي وفق القوانين، شلون نقدر نسوي فلان شيء. هي هاي يكتشفون القوانين وعلى ضوءها يسوون. هاي يعني إبداعاتهم، مو يبدع قانون، ما يبدع قانون، هو قوانين موجودة هو يكتشفها يتصرف على ضوءها وينتج، يعمل. فإذا هذا الموضوع يعني برهان النظام أو برهان النظم، هذا يعتمد على هاي المعلومات. احنا إن شاء الله إذا توفقنا ناخذ معلومات عن الكون، معلومات عن الإنسان. يعني يمكن ما أعتقد عندنا وقت هواي، بس أريد أشير إشارة بسيطة. يقولون على شو اسمه، على احتمال تطابق البصمة. هاي البصمة افترض هذا البصمات اللي ياخذوها يعني هم تشابه بصمة فد نفرين، نفس البصمة مالتهم نفسها تصير، هم اكو شيء. يقولون لا هذا مستحيل. ليش مستحيل؟ يقولون لأنه احتمال أن تتطابق البصمات، هذا يعني هي شغلات رياضية معقدة مو سهلة يعني، بس احنا نتعامل ويا النتيجة. يقول احتمال أن تتساوى، خل أضرب مثال. إذا عندنا افترض قطعة نقدية قالت طرة وكتبة، إذا تضربها ليه فوق وتقول هاي طرة لو كتبة، احتمال أن تكون طرة 50%، احتمال أن تكون كتبة 50%. هاي الفكرة الاحتمالات. هسه شو يقولون؟ يقولون إذا ريد نحسب احتمال أنه أكو نفرين بالعالم أو بالكون بصمتهم وحدة، إيش قد هذا الاحتمال؟ خب هاي بالنسبة للطرة الكتبة، كتبة إيش قد احتمال؟ احتمال 50/100، مو صح؟ يعني عفوا قصدي احتمال 1/2، نص. يعني 50% هاي 50% هاي 1/2، هذا الاحتمال، نص هاي نص هاي. هسه يقولون ايش قد احتمال إذا تتطابق بصمات اثنين، ايش قد احتماله؟ شوف مولاي، يقولون 1/10⁻64، يعني 1/10
قدامها 63 صفر. 1 احنا مو قلنا هاي شو اسمه اضطروا الكتبة 1 على 2، هاي 1 على 10 وبعد غير ال10 يعني غير صفر مال ال10 63 صفر وياه، يعني رقم ما نقدر نقرأ. هذا الاحتمال. لذلك يقولون هذا الاحتمال مستحيل. زين، احتمال أنا يمكن تجاوزنا الوقت، بس أحكي هاي الفكرة وبعدين إن شاء الله نعيدها. احتمال أن يتخلق أدنى بروتين جزيء بروتين واحد، هذا الاحتمال يقولون يساوي 1 في 10 أس 160. طبعا هاي بعد بيها تعقيد هي، بس هذا هاي النقطة الأولى. يعني 1 على 10 وبعد فوق 10 تحط 159 صفر. أنا أقول تطابق البصمات 10 أس 64 تقولون مستحيل. تخليق بروتين واحد اللي هو المفروض بتفاصيل، يعني المفروض من عنده يصير الحياة، هذا 10 أس 160، يعني 1 على 10 أس 160 وتقولون ممكن. ذاك 10 أس 64 تقولون مستحيل. والآن تحقيقاتكم كلها قائمة عليه، وهذا 10 أس 160 وتقولون ممكن. ما أدري إذا قد هاي العقلية علمية. أكتفي بهذا المقدار، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل صل على